اذا مشاهدينا الكرام، مشاهدي قناة شوف تي في، اهلا وسهلا ومرحبا بكم معنا في هذا النقل المباشر من نواحي بن سليمان. ها علاش كرموس ديال الكرم غالي بزاف، التين غالي. شوفوا معايا فاوراق ديالو، حتى الكرموس كيف ما كتشوفوا هو طايح في الارض بسبب المرض والعطش، فبجوج بسبب المرض والعطش، درجة الحرارة اللي كانت، هادو كلهم أسباب وعوامل ساهمت في الغلاء. كيف ما ذكرت ساهمت في الغلاء ديال الكرموس اللي الثمن ديالو مرتفع بشكل كبير وكبير مشاهدينا الكرام. إذن دائما مشاهدينا الكرام، مشاهدي قناة شوف تي في، فأهلا وسهلا ومرحبا بكم معنا في هذا النقل المباشر من قلب الزيادة نواحي بن سليمان. فالسبب الرئيسي وراء غلاء أسعار الكرموس والارتفاع الكبير ديالو فهو راجع بالأساس إلى درجة الحرارة المرتفعة والعطش اللي ساهموا بشكل كبير في المرض ديالو. لأن شوفوا معايا أوراق ديالو فكلها طايحة في الأرض، زيد عليها حتى الكرموس طيح في الأرض. مشاهدينا الكرام، الصورة أمامكم واضحة، فالله يدير شي تاويل الخير. نتمنوا يا ربي الله يلطف بينا، يا ربي تبدل المنزل إن شاء الله. إذن دائما مشاهدينا الكرام، مشاهدي قناة شوف تي في، فصباحكم سعيد ومرحبا بكم في هذا النقل الصباحي المباشر من نواحي بن سليمان من الزايدة. السبب الرئيسي وراء غلاء الكرموس، الارتفاع الكبير ديال الكرموس، فهو راجع بالأساس كيف ما ذكرت إلى ندرة المياه، العطش، يعني بسبب العطش والجفاف، زيد عليها حتى الحرارة المرتفعة ديال الأسبوعين الماضيين فساهمت في المرض ديالو. شوفوا شحال ديال الأوراق طايحة، وشوفوا شحال ديال الكرموس طايح في الأرض. من كل شجرة كتلقاها هكا طايح كرموس في الأرض. الله يدير شي تاويل الخير، نتمناو يا ربي إن شاء الله تبدل المنزلة والله يلطف بنا يا ربي. إذن الصورة أمامكم مشاهدينا الكرام، مشاهدي قناة شوف تي في من نواحي بن سليمان. فالسبب الرئيسي وراء غلاء ارتفاع الكبير ديال الكرموس فهو راجع بالأساس إلى درجة الحرارة اللي عرفت واحد الارتفاع كبير وكبير، زيد عليها حتى المرض والعطش، ندرة المياه، فبالتالي الكرم مرض، اوراق ديالو طاحت الارض كيف ما كتشوفوا، وشحال ديال الكرموس طاح الارض. فهذا هو السبب الرئيسي علاش غالي الكرموس في السوق، داير ثمن خيالي لربما. نتمناو الخير يا ربي، نتمناو ان شاء الله تبدل المنزلة. والحال يبرد. اذا مشاهدينا الكرام، الى هنا ينتهي هذا النقل المباشر، دمتم في رعاية الله، الى اللقاء.